السلام عليكم، مساء الانوار، ان شاء الله راكم كامل بخير les amis، ان شاء الله راكم كامل بخير. شوفوا، اليوم راني ما فيهاش live، اليوم راه هاد la vidéo هذه الله يبارك راهي فيها واحد ال solde ما شاء الله. اليوم راهو الله يبارك ال solde المليح خلاص، normalement بالك هاد la semaine و ça y est، ومن بعد انا يعني هي دوك من اليوم انا بديت نجيب السلعة تاع la rentrée، تما les vestes classiques، les ensembles classiques، الله يبارك ما شاء الله، les chemises اللي يجيو تحتهم. اني راح نكتيفي لكم شوية parce que على بالكم الفيديو اللي ما لازمش نطول فيه. bon، نبدا لكم بهذا الجلابه، الله يبارك ما شاء الله، ديما نخدموها. شي هو le prix تاعها؟ هذه المرة راهو solde ما شاء الله. شوف الجلابه هذه، الله يبارك، راهي ب190 الف، كنت عندي لا 200 الف يعني، بصح قلت والله غير يستاهلوا نزيد نقصوا لهم شوية سيدي. شوف ما شاء الله، هذه الله يبارك فيها les couleurs بزاف، وفيها اللي فيها la broderie هنا، دوك نوريكم. bon، نبداو، هم مخلطين les tailles حتى لل 54 باش نتفاهموا، الله يبارك، يعني les tailles لل 54، وكاينين موديلات ولا غير يلبسوا حتى لل 58. شوفوا الله يبارك، شوف ما شاء الله ما شاء الله. راني نوريكم، هم مخلطين كل وحده كيفاه راهو la broderie تاعها، ودرك نوريكم راهي كاينه الله يبارك وما شاء الله quantité تهبل. شوفوا les couleurs، شوفوا شوفوا، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا، j'espère راكم تشوفوا مليح. شوفوا الموديل هذا ثاني، او كاين plusieurs broderies، زعما le dessin هذا يتبدل واحد ثلاثة ولا اربعه، و les couleurs كيف كيف، راه كاين واحد 20 لون، معناتها خيروا اللي بغيتو. شوفوا مليح، شوف شوفوا، هذه 48 تتلبس 54، معناتها قيسوا ارواحوا كي تجيو قيسوا. 190 الف الجلابه، 190 الف، ربي يبارك ما شاء الله، زوج تبدلي فيهم الله الله. و même هاد الجلابه راهي تتلبس demi-saison، تقدروا تلبسوها كي الحجاب normal، تجي تهبل. شوفوا واش راهم les couleurs، شوفوا شوفوا لي، شوفوا les tailles، قلت لكم حتى لل 54، كي يبداو من 38 كيما راني لابسه انا. شوف واش صفرا واش باهيه، صح لوني نسي في لون. شوف شو هادي، شغل كاينين les couleurs foncées discrètes هكذا يلبسوهم les dames الكبارات، وكاينين les couleurs هادو اللي جايين flashy هنا يلبسوهم les jeunes filles ثاني ما شاء الله. شوفوا واش مليح، كل même الاصفر وتلقاو فيه هاد le dessin متبدل ب les couleurs. شوفوا شحال باهيين وطوال وكاملين ويهبلوا. ما عرفت جاني دراهم مازالوا بزاف. ها شوفوا، هاو هذا اصفر ثاني بصح بالوان واحد اخرين. ها الله يبارك ما شاء الله. شوف كاين ال bleu roi كيما راني لابستها، بصح هي la broderie جاية هنا، وكاين كيما راني لابسه هذه اللي فيها الجياب. j'espère باك راهم يبانوا لكم bien. وستناوني، راني جبت لكم ال solde لا لي كاتب 100 mille، الله يبارك ما شاء الله، اللي ديروها تحت les vestes classiques اللي جبتهم ثاني. شوفوا الموديل هذا ثاني، الله يبارك ما شاء الله. ها كاين في l'orange، ما كانش لون راه ما كانش، راهم كاين الالوان الكل. ال solde كي نجيبو لكم ما نجيبولكمش حبه وزوج، نجيب لكم solde فيه les tailles، فيه les couleurs، فيه كلش. من 38 حتى 54 56 58. ارواحوا قيسوا. شوفوا rose، rose تهبل تاع les poches. شوفوا تاع les poches كاين الوان اكل اللي عقبتهم لكم من قبل. واش راح يا الله يبارك، راهم بزاف بزاف بزاف. شوف هادو تاع les poches، شوفوا les couleurs شحال راهم مليح. j'espère باك راهم يبانوا لكم، و j'espère يطلع لكم الفيديو هذا. واللي دخلت هنا ت partager، هي اللي تربح اليوم تربح معايا جلابه، تخير جلابه هذه كيما راني لابسه. شوف كاين في ال jaune، كاين في ال bleu ciel، في ال bleu roi، في ال bleu nuit، في ال vert، في ال jaune، jaune clair، jaune foncé، les couleurs وكل. قلت لكم الله يبارك ما شاء الله. شوف حتى هذاك la broderie اللي في الجيب راهي تتبدل. لا شوفوا la verte تشبه ما شاء الله. ثم les tailles من 38 حتى 56، الله يبارك لكم ما شاء الله. وكاين الموديل ثاني هذا، ها شوفوا شنو ندير فيه الدراع، الدراع تاعو يهبل وهو simple. هذا ثاني مليح هذا. كاين فيها شغل deux couleurs. هذا اللون والاول اللي وريتكم هذا ما. Sinon حنوريكم les robes نتاع 150 mille، راهم زادوا دخلوا حوايج تاع 150. شوفوا روبات هادو راهم 150 mille. صبروا عليا دقيقة برك. ما نغلطش. هذه فيها les couleurs، 3 couleurs، كاينين بزاف، كاين les modèles خير ربي تاع 150. En tout cas هذا هو normalement dernier arrivage وما نعرف. شوفوا ربي يبارك، شوف هادو راهم 150 mille، كلش importation، ما كان حتى حاجة في ال local، كلش راهي تاع importation. شوفوا موديل هذا ساتيني شحال به، شوفوا شوفوا الله يبارك ما شاء الله، لبستهم تهبل، شوف تحفة. هذه انا حاطيها فيهم حتى ل 54 150 mille. يعني هزيتكم quelques modèles برك باه ما يكون على بالكم بلي راه كاين. زاد دخلتنا شوية تاع 150 بصح مش بزاف. اليوم كاينه la liquette الله يبارك، هذه او كل تاع 100,000، les couleurs bien، كلش يجيو تحت les vestes classiques مع les ensembles classiques. هادو 150 mille في الكتانه، des robes يهبلوا. هادو روبه طوال وكاين les modèles، راني ما حبيتش نحط لكم بزاف parce que اليوم شغل كاين l'ensemble، كاين البونطالون. بغيت نوريكم تاع la rentrée scolaire، شوفوا شحال مليح. وكاين les modèles هادو اللي جايين des liquettes طوال ثاني تاع 150,000، ها ثاني ما شاء الله. شوف هادو ثاني راهي لبستهم تحفة. شوف قلت لكم راهم اوكل تاع l'importation، السلعة الله يبارك تهدر وحدها على روحها. شوفوا هذا الموديل شحال باهي، شوف هذا ثاني طويل يلبس ما شاء الله. هذا راني دارت له فيديو، شوفوا هاني لابسات وجبت منه خير ربي parce que مليح مليح، جايب شغل blanc cassé هكذا ب les couleurs ما شاء الله، يتلبس liquette طويلة. وكاين ثاني موديلات يا موديلات le style هذا زعما. شوفوا هذا جايك شغل un gilet ويتجبده يتحل اوكل. شوفوا هذا ثاني، هذا ثاني الموديل راني زدت جبت منه، مرحبا بكم. او درعي استني على بالكم هذه عالية. بسم الله. دوكا راح نوريكم la liquette تاع 100 mille، la liquette تاع 100 mille. قلت لها بسم الله. شوفوا عندي le premier modèle هذا جاي شغل des chemises وراهم في الكتانه الله يبارك ما شاء الله، والالوان زاهيه. هادو يجيو تحت les pantalons، تحت les vestes classiques. شنو نعطيكم exemple، شوف les vestes classiques هادو الطويلة هذه تلبس من 44 52، هذه الله يبارك ملبسين، ها يجيو تحتهم هادو ما شاء الله. انا عندي واحد 10 les couleurs تاع هاد la veste classique، تما كل وحده راهي تماريي les couleurs اللي حبت هي. Sinon شوفوا les couleurs واش راهم باهيين الله يبارك ما شاء الله، فيهم les tailles لباسين خير ربي، و les couleurs تاعهم صيفية تهبل. و même الكتان تاعهم جاي هذاك الثقيل المليح. شوفوا الالوان واش باهيين. شوف كيما هذه تجي مع une veste classique في ال rose تجي تهبل. قلت لكم la veste classique راهي فيها واحد 10 الوان كاينين. المهم الالوان ماري وحدكم. ها شوف هذه تجي معاها تهبل، ها مع كاين pantalon bien sûr. شوف الله يبارك يجيو ما شاء الله، يعني هما يجيو تحتهم هكذا يجيو روعه. كاين les couleurs، كاين ما شاء الله les couleurs تاع la veste classique، راني دوك نوريلكم. شوف Même les gilets ثاني راهم 100 mille. شوفوا، كاين الموديل هذا، الله يبارك فيه، بزاف les motifs. شوف، هذا راه ب 100 mille. عنده هذا السبته تاعو، لا فيه les couleurs، ما شاء الله. شوف، هادو راهم ب100,000 جماعه. فيهم les tailles تاعهم 1، 2، 3، يلبسوا ما شاء الله. كيف كيف même هادو تقدروا ديروهم تحت les vestes classiques، يجيو ما شاء الله. طويلة la veste classique طويله. شوفوا les couleurs، وكاينه même la chemise blanche. شوفوا les couleurs شحال مليح، ما شاء الله. 100 mille هادو اكل ب 100 mille، 100,000. هاي بيضة simple. شوف، ودركا نزيد نوريكم. الله يبارك، راهم كاينين بزاف، راني ما قدرتش نوري لكم كلش. شوفوا، الله يبارك، ما شاء الله، واش راهم les couleurs. شوفوا، ها l'ensemble classique جديد اللي دخل، ما شاء الله. شوفوا، فيه من 40 حتى 46، الله يبارك، راه يلبس قد قد، يلبس ما شاء الله. Le prix تاعو 450 الف، 450. البونطالون تاعو كلاسيك، الله يبارك، واقف ثاني ما شاء الله. Les tailles قد قد. شوف، ما شاء الله، la veste classique تاعو تهبل. يعني هزيت الزهر ولا غير لقيتها 40. تنشوفوا لبستها كيفاه تجي. شوف شوفوا شحال مليح راني. شوف، الله يبارك، ما شاء الله. لبستها انا جاتني شوية صغيره، surtout كي عدت لابسه من تحت جات يعني normal، الله يبارك. بصح راهي فيها واحد اللبسه classe، تتلبس وحدها وتتلبس مع le pantalon تاعها، ما شاء الله. فيها les couleurs ما شاء الله، يعني ها غير les couleurs اللي نستعملوه. شوف شوف، كاين noir، كاين في البيج، كاين في هذه foncé، beige foncé معكوسة قفل، وكاين في ال rose clair. هذه تهبل، rose bébé، هايله. Les couleurs تحفه، شوفوا، تحفه، ملاح. Même حتى اللي يحبوا يعقدوا بيهم ولا هما، على كل حال مليح هكذا la rentrée دوكا، يخدموا في les administrations، super classe، الله يبارك، ما شاء الله. Toujours نحبس لكم شويه. Bon، قلت لكم كاين ثاني la veste classique هادي اللي يلبسوهم مع الروبات ومع الحجابات حتى ل 52، ها 250 mille دير. ها الله يبارك، ما شاء الله، اي مش طويله، تتلبس مع les jupes، مع les robes، مع الحجابات دوكا demi-saison، الله يبارك. فيها الالوان ثاني ما شاء الله، فيها ال blanc، فيها ال blanc cassé، فيها البيج، فيها ال noir، فيها ال bleu. شوف، الله يبارك، ما شاء الله. حتى برك وصاي، قلت لكم فيهم حتى ل 52، les tailles تاعهم لباسين ما شاء الله. شوفوا هذه، الله يبارك، راهي تبان بلي كبيره. البونطالون كاين ثاني خير ربي. La veste classique طويله، تلبس ثاني ما شاء الله، وفيها les couleurs ما شاء الله، ما يخلصوش. هذه راهي بصح فيها les tailles حتى ل 52، 50، 54. الكحله فيها حتى ل 54، فيها من 44 ل 54. شوفوا les couleurs، كاين ال vert، كاين ال bleu roi، كاين هاد la couleur الباهيه طابا او دراعي، كاين في ال rose، كاين هذه vert olive تهبل foncé، كاين هذه ثاني foncé tabac راح ال marron، كاين في ال beige، ال beige كاين plusieurs beiges، و bien sûr كاينه في ال noir. وهادو كامل عندهم البونطالون. قلت لكم هادو كامل يا جماعة راه عندهم البونطالون تاعهم. دوك نوريكم البونطالون، ها راهو فيه حتى ل 52. الله نوريكم، ندور لكم خير احسن. صاي parce que صاي كاينه هذه الجلابه ثاني، العباية هذه ثاني، الله يبارك، تهبل. Le prix تاعها راه 350 الف. شوفوا لي شحال مليح، شوف الله يبارك، لبستها تهبل، تتلبس شغل ما تحللش، تتلبس في المناسبات وكل، تلبسيها même تحبي حتى حجابها، لبستها تهبل. شوف فيها les strass غير هنا وفيها الحزام تاعها، تلبس من 38 حتى 44 46 برك، c'est bon. شوفوا دوكا راني راح نوريكم، الله يبارك. شوفوا ربي يبارك، راهي عندنا هذه تاع 100,000، خير ربي، راهي الله يبارك ما تخلاصش. الجيلي هذا ما وريتولكمش ثاني، راهو يدير 100,000. نصبركم نوريكم. الجيلي الطويل هذا راهو يدير 100,000، ها نسيتو. الله يبارك ما شاء الله، كتانه كتان هذاك اللي ال grammage تاعو مليح. شوفوا فيه les couleurs ما شاء الله. C'est des gilets ولباسين ما شاء الله، فيهم الصغير الكبير. الجلابه ثاني ما شاء الله راهي. شوفوا البونطالون في حتى 52 بالالوان مع la veste classique تاعو، خير ربي ما شاء الله. ها هم les couleurs و l'ensemble ثاني راه عندنا يهبل يهبل. شفتوه واش مليح l'ensemble، راهو تحفه. شوفوا والله هذا l'ensemble، la veste تاعو جديده، موديل جديد، تسمى جاية باهيه. شوفوا شوفوا ما شاء الله. الجلابه شوفوا راهي كاينه الوان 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 يا الوان، ها الله يبارك، راهي ثاني ما تخلصش. Les couleurs اخرى راهم كاينين، les modèles اخرى راهم كاينين. والسلام عليكم.